ازيكم يا جماعه؟ استكمالا لحلقاتنا في استعراض تليفونات سامسونج اللي اعلنت عليها في 10 اغسطس. استعرضنا الحلقه اللي فاتت التليفون الفولد 4 من شركه سامسونج. النهارده هنستعرض مع بعضينا تليفون سامسونج جالاكسي زد فليب 4، مقارنه بسيطه بينه وبين فري بتاع السنه اللي فاتت. تابعوا الحلقه دي لغايه اخرها عشان تعرفوا تفاصيل وتعرفوا سعر التليفون في نهايه الحلقه. يلا بينا. أعزائي المشاهدين، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. طبعا انا مش هتكلم سامسونج جالاكسي زد فليب 4، تليفون اللي اعلنت عنه سامسونج من ضمن المؤتمر بتاعها في 10 اغسطس من يومين بالظبط، عن تليفونها الجديد والجيل الجديد من جيل الزد فليب. كانت السنه اللي فاتت اعلنت عن 3، النهارده بتعلن عن الفور، وهنشرح في الفيديو بتاعنا النهارده الاختلافات البسيطة اللي بينهم، ولو ان الاختلافات مش كتيرة قوي ما بين الفليب 4 او 3 بتاع السنة اللي فاتت، ولكن هي بس التكنولوجي بس والدقة شوية والبروسيسور وحاجات في الشاحن وحاجات في السمك والابعاد بتاعته. ولكن يظل التليفون سامسونج جالاكسي زد فليب 4 تليفون من التليفونات الرائعة الجميلة اللي متوسطة السعر، وفي نفس الوقت تناسب الفئة اللي عايزة تليفون تشيله تتكلم وترد ويدوب تصور صور بسيطة لو استدعى ليها الأمر إن هي تصور الصور ديت. التليفون ده من التليفونات الشيك أو بريميوم، وبالذات بتناسب فئة البنات شوية أو الجنس الناعم يعني، خصوصا ان التليفون ده ما بياخدش مساحة سواء في جيبك او سواء في الشنطة او سواء حتى في استعماله، حتى غير التكنولوجيا العالية اللي فيها والدقة الجميلة في التصنيع التليفون ده، والشياكة كمان غير الشياكة بتاعت الكفرات او الكفرز اللي هم مصممينها سامسونج عشان تليق وتتركب على التليفون ده. هنستعرض النهاردة مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة واللي اعلنت عنه سامسونج في 10 اغسطس. ولكن قبل ما ابتدي اراجع التليفون ده مع حضراتكم، مش هنسى زي كل مرة اوصيكم واقول لكم يا جماعة مهم جدا السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد عليكم على طول، وفعلوا زر الجرس عشان الايام اللي جاية هنستعرض بقية التليفونات من الشركات الرائدة زي موتورولا الفليب بتاعها الرائع، واوبو وشاومي الفولد بتاعها الجديد الجميل جدا اللي يتفوق ان شاء الله على الفولد بتاع سامسونج الجديد. برضو صندوق الوصف اسفل الفيديو او الديسكريبشن هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا وامازون، خشوا خدوا فكرة عن المعدات واشتروها دعما للقناة. يلا مع بعضينا نبتدي نستعرض التليفون اللي معانا النهاردة، سامسونج جالاكسي زد فليب 4. تليفون اعلن عنه زي ما انا قلت في المؤتمر بتاع سامسونج 10 اغسطس 2022، وهيبتدي يطرح للبيع في اخر اغسطس في 25 اغسطس 2022 تحديدا، واظن هيبقى عالميا ومحليا في مصر ان شاء الله. ابعاد التليفون ده في حاله الانفولد هيبقى 165.2 في 71.9 في 6.9، وفي حاله الفولد طبعا عشان بيصغر الابعاد بتاعته هتبقى 84.9 في 71.9 في 15.9 مليمتر، وده الفرق ما بينهم، ده اصغر شويه عن او السمك بتاعه اقل شويه عن التليفون بتاع السنه اللي فاتت. الوزن برضو اقل من الوزن بتاع السنه اللي فاتت 187 جرام. التليفون ده الفريم بتاعه هيبقى من الالومنيوم، وبالنسبه للظهر من الزجاج، واما في الامام في الشاشه الصغيره من النوع البلاستيك. شكله شيك قوي قوي قوي. التليفون ده مطعم ان هو ياخد شريحتين اتصال وغير الاي اس اي ام، والتليفون ده للاسف مش مقاوم للاتربه ولكن مقاوم للمياه. التليفون ده معاه خاصيه المقاومه الشديده للسقوط والسكراتش او الخرابيش بتاعته. طبعا بالنسبه لطبقه الحمايه هتبقى من النوع اللي هو جوريلا جلاس فيكتس بلس. بالنسبه للتليفون دوت الشاشه الداخليه اللي هي الكبيره لما تفتح
من نوع الدايناميك الاوميليد 2 اكس، 120 هرتز اتش دي ار 10 بلس. النتس بتاعتها بتوصل ل 1200 نتس. حجم الشاشه دي بيبقى 6.7 انش، قوه استحواذ 85.4%. ريزولوشن الشاشه دي بيبقى 1080 في 2640 بكسل بقوه 426 بي بي اي او بكسل بير انش. بالنسبه بقى للشاشه الخارجيه، هي من المساحه بتاعتها 1.9 انش، سوبر اوميليد. من الريزوليوشن بتاعتها 260 في 512 بكسل، وطبقه الحمايه من نوع جوريلا جلاس فيكتس بلس زي الداخليه بالظبط. نيجي بالنسبه للاوبريتنج سيستم اللي هيستخدم، هيبقى اندرويد 12 بالواجهه 1 يو اي 4.1.1، والكوالكوم سناب دراجون ال 8 بلس الجيل الاول 4 نانومتر. ده هيبقى البروسيسور المعتمد في التليفون دوت. وزي ما احنا عارفين البروسيسور ده من نوع الاوكتا كور او ثماني النواه. الكاستم الرئيسي او الكور الرئيسي الكاستم هيبقى بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2 المسمى بتاعه، والثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710، والاربع انويه الموفره للطاقه هتبقى 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. وحده الجي بي يو او وحده الرسوميات من نوع الادرينو 730 زي بالظبط الفولد. للاسف التليفون ده ما بياخدش كروت ميموري، ولكن بينزل فيه ذاكره 128 جيجا بايت او 256 جيجا بايت او 512 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 3.1، والثلاثه بينزلوا برام واحد 8 جيجا بايت، وده حسب طبعا اختياراتكم انتوا في المساحه اللي انتوا عايزينها. نيجي بالنسبه للكاميرات. الكاميرات طبعا باينه ومعروفه جدا. الكاميرا هما كاميرتين هيبقوا في الظهر لما بيتفتح. الكاميرا الرئيسيه الوايد دي 12 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8، ودي ديول بكسل بي دي اي اف واو اي اس واوتو فوكس. اما بالنسبه للكاميرا الالترا وايد فهي 12 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2. دول بيدعموا ال اي دي فلاش او معاهم ال اي دي فلاش، بيدعم بتصوير اتش دي ار والبانوراما. نيجي بالنسبه لتصوير الفيديو. تصوير الفيديو هيبقى من نوع ال 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. بالنسبه للكاميرا السيلفي اللي هي لما تيجي تفتح التليفون، دي هتبقى في المنتصف في الاعلى، ودي عريضه 10 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4 بتدعم تصوير الاتش دي ار. الفيديو بتدعم تصوير لغايه 4K بفريم 30 فريم بير سكند. لاود سبيكر من اسفل ومن الاعلى، وستيريو رائعه جدا وسماعات جميله، ولكن للاسف ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. وطبعا مدعمه من شركه اي كي جي. بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، واي فاي باحدث حاجه، البلوتوث باخر فيرجن 5.2، الجي بي اس دول باند، الان اف سي موجود، الراديو مش موجود، اليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للبصمه فهي في الزرار الباور الجانبيه، ومدعم بجميع السنسورز الموجوده في الفلاج شيب، غير ان هو بيدعم بالسامسونج باي فيزا وماستر كارد سيرتيفايد. نيجي بالنسبه للبطاريه. تقريبا البطاريه اعلى من البطاريه بتاعه فليب 3، اظن كانت 3400، لكن المره دي هتبقى 3700. ومعانا شاحن سريع 25 واط بيشحن 50% في 30 دقيقه، والفاست وايرلس شارجنج او الشحن السريع اللاسلكي 15 واط، والريفيرس وايرلس شارجنج او الشحن العكسي 4.5 واط. بينزل منه اللون اللي هو البيربل والجرافيتي والبينك والبلو واليلو. دي الوان بتنزل منه. السعر المقدر تقريبا بالمصري، مش هقول بالعمله بقى، تقريبا بنتكلم من 18,000 ل 20,000 جنيه بالجمارك والضرايب ان شاء الله باذن الله. عشان ما اطولش عليكم، يا رب اكون المعلومات اللي انا قلتها البسيطه لاقت استحسانكم. ومش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش يا جماعه السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، وتفعيل زر الجرس، الكومنتس، وهرد عليكم على طول. هتلاقوا في صندوق الديسكريبشن او صندوق الوصف اللينكات بتاعه جوميا وامازون لبضاعه، وخصوصا جوميا عشان عامله تخفيضات جامده جدا على الموبايلات والاكسسوارز. خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.